يا سيد الخلق يا نور الهدى والسنى، يا خير من أشرقت بذكره الدنيا. أنت الرحمة العظمى للورى، وبك أحيا الله القلوب والهدى. صلى عليك الله ما غردت الطيور، وما أشرقت شمس، وما أقمرت بدور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا اجعل حبه في قلوبنا، واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة، وارزقنا شفاعته، واختم لنا بالإيمان، إنك أنت الغفور الرحيم. يا سيد الخلق يا نور الهدى والسنى، يا خير من أشرقت بذكره الدنيا. أنت الرحمة العظمى للورى، وبك أحيا الله القلوب والهدى. صلى عليك الله ما غردت الطيور، وما أشرقت شمس، وما أقمرت بدور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا اجعل حبه في قلوبنا، واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة، وارزقنا شفاعته، واختم لنا بالإيمان، إنك أنت الغفور الرحيم. يا سيد الخلق يا نور الهدى والسنى، يا خير من أشرقت بذكره الدنيا. أنت الرحمة العظمى للورى، وبك أحيا الله القلوب والهدى. صلى عليك الله ما غردت الطيور، وما أشرقت شمس، وما أقمرت بدور. اللهم صل وسلم وبارك على
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا اجعل حبه في قلوبنا، واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة، وارزقنا شفاعته، واختم لنا بالإيمان، إنك أنت الغفور الرحيم. يا سيد الخلق يا نور الهدى والسناء، يا خير من أشرقت بذكره الدنيا، أنت الرحمة العظمى للورى، وبك أحيا الله القلوب والهدى. صلى عليك الله ما غردت طيور، وما أشرقت شمس، وما أقمرت بدور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا اجعل حبه في قلوبنا، واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة، وارزقنا شفاعته، واختم لنا بالإيمان، إنك أنت الغفور الرحيم. يا سيد الخلق يا نور الهدى والسناء، يا خير من أشرقت بذكره الدنيا، أنت الرحمة العظمى للورى، وبك أحيا الله القلوب والهدى.